ونبقى دوما في جزيرة لابالما مع الزميل ليث بزاري موفد العربية، ولديه صور جديدة وهي صور دائما حصرية لنا على قناة العربية. مرحبا بك ليث، كيف تبدو أخبار البركان حتى اللحظة؟ يعني رشا، سجل محيط بركان كومبري فييخا هزة أرضية يوم أمس الخميس بدرجة 5 على مقياس ريختر، وهي الأكثر منذ بداية السلسلة الزلزالية منذ بدء ثوران البركان في 19 من سبتمبر، ويبلغ عمق مركز الزلزال أكثر من 20 كيلومترا، ومن المتوقع أن تشتد في الساعات والأيام القادمة الهزات من الأرضية وفقا طبعا للطاقم العلمي المكون من علماء أرض مختصين في عالم البراكين. ويخشى العلماء من ارتفاع حدة الهزات الأرضية رشا التي قد تصل إلى أكثر من 6 درجات على مقياس. اعذرني ليث، نتطلع إلى الصور من خلفك، هل يمكن أن نقترب كالعادة أكثر؟ نعم، ممكن نأخذ الصورة أكيد. نعم، ولا يزال طبعا رشا، واحنا نطلع على الصورة مباشرة معك، لا يزال تطور النشاط الزلزالي بعمق أكبر بسبب الثوران البركاني في لابالما، ويعد اليوم يعني أحد المعايير التي تتم مراقبتها باستمرار لمعرفة تنبؤات الثوران لهذا البركان. وما زال طبعا انبعاث ثاني أكسيد الكبريت مستمرا بقوة، إذ تم انبعاث SO2 يعني بقدر 31,000، ويعني بين 31,000 و 43,000 طنا من هذا الغاز لحد هذه اللحظة، ويتراوح الانبعاث السام بين 9,000 و 13,000 طنا يوميا. الحمم التي نشاهد خلف رشا أو أمام الكاميرا أدت إلى شق أنفاق على شكل أنهر بركانية تتدفق طبعا أسفلها، وهذا يعني أن عدد أو عند انتهاء ثوران البركان وبرود الحمم سوف يكون من الممكن المشي في طرق على شكل أنفاق تماما كما حدث في بعض البراكين حول العالم سابقا. يعني شددت ماريا خوسيه بلانكو وهي المتحدثة باسم من البراكين أو من النيران، وهذا تعبير يدل بشكل واضح على عمق ما يحدث. الزميل ليث بزاري موفد العربية من جزر الكناري، شكرا لك.